السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. كيفكم حبيباتي؟ شو أخباركم؟ اشتقنا لكم كثير كثير. أول ما حبيت أبلش بالفيديو حبيت والله إني أعمل يعني شغل يدوي خفيف وبسيط. تقدري أنت إنك تعملي من أي إشي يعني. عندك مثلا كلفة تكون مضبوبة. أهم إشي إنكم تخبوا الأشياء، مثلا في أشياء بتنكب، لا خبيها أنت لأنك لقدام راح تستفيدي منها. طبعا هون السلة ما عليها ولا إشي. هسا في عندي أنا قماشة اللي هي كروشيه، يعني شغل يدوي. حبيت أحط أنا هيك يعني أخليها للخبز، لأي إشي هيك يعني تقدر اللي مثلا للكب كيك مثلا تصفطي فيها، أو للخبز بالأكثر للخبز. يعني قصينا القطعة على كيف طلع، كيف يعني أنا بقيس المقاس بكون من تحت. بتحطوه على مثلا هيك بتثنوا يعني بتقلبوا السلة وبتقصوا على الداير، بعدها بتلزقوا. طبعا هي أنا عندي أكثر من كلفة، أكثر من قماشة، بس لا أنا حبيت والله الكروشيه الأبيض، لأنه الأبيض بتحسوه بيجي على يعني في أي مكان أو أي زاوية، في المطبخ، بغرفة المعيشة. وحبيت أعملها قدامكم. شوفوا كيف أنا بقص، يعني نفس المبدأ بتعملوها للمربع للدائري. وبسرعة بسرعة، بما انه هاي عندكم سيليكون، هدول والله عندي يعني الدائري هاي عندي طقم منها، إلها عندي سنين يعني. فيعني اي اشي الواحد بيقدر يحافظ عليه. وبتقدروا تبتكروا شغلات انتو، بتقدروا تحطوا عليها لولو، تحطوا عليها ورد مثلا على الداير. كلفة، هاي كلفة صراحة كانت عندي قطعة وكبيتها، بس حكيت لا بدي أخذ الكلفة، لأني أنا بحب الأشغال اليدوية وبس. فهنا بفضل الله طلعوا كيف لزقناهن بسرعة، عملنا منظر منهن بجنن. ما شاء الله. شكرا إلكم، وخلينا نبدأ هسا بالطبخة. هسا بدنا نسلق البصل. يعني أنا بحدود الأربع بصلات كبار يكونين، بدكم من الطرف بدكم إنكم تشرحوها للوسط وتسلقوها بحدود ال10 دقايق. طبعا هون كنا ناقعين الرز، وحطين هاي البهارات: فلفل أسود، كمون، اللهم صل على هيل، قرفة. هاي حطينا سمنة، وقطعت بصلة، وحطيت سمنة وزيت زيتون وشوية كركم. طبعا ما بدنا ننسى الملح. وكمان بدنا نحط رب البندورة، لأنه بتعطيها حدوقة وبتعطيها لون. وشوية لحمة أكيد، تكون لحمة هيك، تكون مدهنة على الناعمة. أنا بحبها صراحة ناعمة مش الخشنة. كل هاي المقادير بإذن الله بنحركها. سبحان الله النفس اللي بيشتغل، يعني ماشي ايدي اللي بتشتغل وبتحضر المكونات، بس سبحان الله النفس هو اللي بجيب الطبخة. فيعني إن شاء الله يعني تعجبكم هاي الطبخة. وهي نوع من المحاشي، بس إحنا خلينا نحكي الدولمة العراقية. فسبحان الله جبنا، شوفوا، البندورة، البطاطا، الكوساية، الفليفلة، البصل. هاي كليتها بدنا نحشيها بالخلطة اللي سويناها. يعني بدنا نطول روحنا وبالنا، وإن شاء الله عشان تطلع طبخة زاكية ومرتبة زي ما بدكم إن شاء الله. يعني بدها قعدة وبدها روقان، يعني ما يكون الواحد معصب، لازم يكون هيك رايق. لأنه الصراحة بده طولة بال، لأنه لو عصبتي يعني كل هدول الكسيات بدهن يروحن، ما مش راح يزبطن معك في الحفر. فسبحان الله أنا يعني ساعتها كنت بدي أطلع على السطح في هالبراد، وقاعدة أرضية صراحة يعني أحلى منها ما في. يعني مش دائما الواحد بيكون متريح على هالكراسي. فتغيير جو في هالبراد قلنا تنجرب. هسا سبحان الله أنا حكيت لكم إني جبت المقوار، الكوسة من شيء إن هذا اللون أخضر. فسبحان الله أنا كنت زمان أتغلب في الباذنجان. يعني بما إنه الباذنجان كان يعني يابس، كنا زمان إيش نضل يعني نعمله بإيدينا، نطريه عشان يصير طري، عشان إنه يصير سهل إنه نحفره بالحفارة يعني. فهسه سبحان الله أنا جربتها، يعني ممتاز ممتاز. بنصحكم إنكم تجيبوا زيه، يعني اللي هو
المجوار الأخضر. فما شاء الله من لفة واحدة بس تنحفر عندك الباذنجانة. والحفارة الثانية اللي برضو هاي الأصغر، يعني اللي الأصغر هاي اللي فيها السدر، هاي إلها عندي يعني يمكن 15 سنة. هاي سبحان الله في إلها دائرتين برضو ممتازة ممتازة، ما بتتغلبي في حفر الكوسة. يعني هاي أولها ليش؟ لأن هن الدائرتين كانن مطعوجات فأنا زبطتن يعني. هسه بفرجيكم كيف. فهاي بتساعد الكوساية خلال يعني بحكي لكم دقيقة وأقل تكونوا عاملين الكوساية. بس الحفارة الخضراء اللي عليها أبيض هاي ممتازة جدا جدا للخضار، زي الباذنجان أو البطاطا. يعني هسه بفرجيكم كيف ما شاء الله من لفة واحدة. شوفوا كيف بتطلع معاكم. فأنا والله العظيم مجربها وما شاء الله، يعني أنا عن جد مبسوطة فيها. يعني الأشياء اللي بنجربها وبتنفعنا كثير أنا بنصحكم فيها. فهي البندورة، يعني البندورة ما بدها إشي، يعني ها لفة خفيفة يدوب يعني وبتطلع معاكم ما شاء الله. حكيت بدي أحط هالخضار كلها، خلينا نتذوق ونشوف هلا الطعم الزاكي كليته، يعني النكهات كلها على بعضها بتطلع ما شاء الله. شوفوا كمان هاي البتنجان كيف سبحان الله. حط شفتوا لفة واحدة، ولو بدك تخففي من البتنجان شوي سبحان الله بتسويها. طبعا شوفوا المنظر على السطح ما أجمله تبارك الله. الجو حلو براد، وسبحان الله الإنسان بحاجة إنه يقعد في مكان مفتوح، اللي يتنفس ياخد يعني نفس عميق عشان يهدي نفسه. لأنه بشكل عام إحنا يعني حياتنا في هالدور بهالغرف، بغرف هالنوم بغرف هالضيوف في هالمطبخ. لو حتى قعدنا لو اشتغلنا يعني بتحسوا انه كليته بين يعني كله مباني. بس حلو الواحد انه هيك يفرج عن نفسه يطلع برا. هو الخلاء حلو برا، يعني الواحد يشوف يعني على مد بصره الفضاء، يشوف هل الحمام بيطير، هل براد، هل يعني سبحان الله. يعني زي ما بيحكوها خلق فأبدع. فسبحان الله الواحد بتفكر في الخلق سبحان الله. كل إشي مريح للنظر بإذن الله. فيعني هاي رجعنا للمحاشي، يعني هي ما شاء الله بما إنهن كمية يعني فسبحان الله ربنا بده يعين. في ناس سبحان الله هسا العراقية إخواننا في العراق بحطوا، أعتقد في قاع الطنجرة بحطوا فول حب. عرفته لونه اخضر يعني بكون لساته طازه. يعني انا هاي اللي ما حطيتها، يعني ما لا حكيت انا عادي خليني على اني احط البندوره واحط البصل والثومي، يعني بحطها في قاع الطنجره. هون بعد ما خلصنا حفر الخضار كلها، بما انه اني لسه على السطح انا حكيت بدي اني اغسلهن هيك ثم يعني من وراء عشان انظفهن يعني من وراء الحفر الكوسة. هسا انا حاطط في قمع هون سبحان الله. هاي القمع بتقدروا انكم تغطوا فيها. ليش؟ لانه في فتحات كبيرة في الباذنجان، في البطاطا بتقدروا انكم تستخدموها. بتقدروا تحطوا بدالها بندورة، بتقدروا تحطوا مثلا مع الحشي مثلا يعني الغطاء تغطوها مثلا بنتف الدوالي، يعني عادي شو ما بيطلع معكم بزبط. انا الباذنجان هون يعني هسه هاي انا ما بقيمها. ليش؟ لانه في الحفر اذا قمتيها راح تتمزع الباذنجاني من الاطراف. فانتوا حافظوا عليها، يعني خلوها عبين ما انتوا حافرين الباذنجاني. بعدين بدكم بتخلوها بدكم بتقموها. انا قمتها والله وغطيت فيها الباذنجاني يعني كله بزبط. هاي البطاطا طبعا انتم ما تعبوها، يعني بحدود ال يعني تكون الربع من فوق انها تكون فاضي. الكوساية والباذنجان كله نفس الاشي عشان لما يستوي يتريح، يعني الحبة تكون مفلفلة وممتازة. والله حتى زاد شوية يعني شوية من حشوة الرز. حكيت بدي يعني آخر مرة سبحان الله أنا شو جبت؟ جبت دوالي اللي هو ورق العنب. فآخر كيلو أنا جبته الصراحة ما أعجبني. أنا حكيت لكم لأنه آخر الدوالي
وأنا بجيبه بلدي. فالطبخة اللي فاتت حطيت فيه نص كيلو، والطبخة هاي النص الكيلو الثاني. فأنا جبت دوالي أول ما نزل وضاببهن، صراحة مش حاب إني أطولهن يعني، فحكيت خليهن لأنه الأيام اللي جاية رح نعوزهن. فسبحان الله، الورقة يعني ما كانت معجبتني كثير، بس حكيت لا يعني خلاص بدي أخلص منهن يعني، بحطن بهالطنجرة. وعشان سبحان الله ضلت الطنجرة بحدود هن ساعتين، هو ساعتين يعني ممتاز، عرفته. بس خليتها عشان حبة الدوالي إنها تستوي. هينا يعني بفضل الله حشينا كل هالخضار ما شاء الله، شوفوا كيف. وهدول آخر إشي الدواليات. فسبحان الله أجل الحشوة الرز يم كليتها يم على القد. يعني ضليت الله بيعلم قديش وإحنا نشتغل فيهن. ويعني لازم الطبخات هاي الصراحة تتساوى قبل بيوم، يعني بنفس اليوم راح تنعجقوا عجقة ما بيعلم فيها إلا الله. يفضل لأنه ثاني يوم بده يكون عندكم مثلا بدكم تنظفوا البيت، بدكم عليكم مثلا تم غسيل، بدكم شغلة عملة. فقبل بيوم أفضل، أنا يعني بنصحكم لأني أنا مجربة وأنا طول عمري بعمل هيك. بعد هالتعب بدها فنجان قهوة صراحة على الحطب، يعني كان الحطبات وهالجمرات تبارك الله إشي يعني. بعد هالتعب الصراحة هيك بريح النفسية. والحمد لله على النعم. كل ما نصحى ودائما كل ما تصحوا من النوم احمدوا الله على صحة البدن، على النعمة اللي انتم فيها. والآن يعني بدنا هسا ثاني يوم الحمد لله صحينا بصحة وعافية ونعم من الله، اللهم لك الحمد. هسا الطنجرة هاي الكبيرة هاي بحب هاي للعزايم، دائما كنت لما أعمل عزايم أعمل فيها ما شاء الله لأنها كبيرة وواسعة. أنا بحب صراحة أحط البندورة وبصل، بحط اسنان الثومة بحب احطها، يعني اشي بقشره واشي بخليه بقشره. لانه يعني عن جد طعم البصل بتحطيه مع حبة الدوالي هيك وتاكليها. اقولكم البصل لحاله لحاله لما يكون بقاع الطنجرة وتاكلوا سبحان الله، طعمه بتحسوه مكرمل هيك حلافي وزاكي، عن جد زاكي طعمه، عن جد زاكي. هسه بما انه هي سبحان الله الحشوة مدسمة حالها من جوا اللحم مع فيها لية بس حكيت لا بدي احط هالدجاجات في قاع الطنجرة، وهي المنقوعات ومحلاهن بهالليمون. ف وصفت هي شايفين الخضار اسم الله كليته. اول اشي يعني حطيته انا يعني بقاع الطنجرة كله تصفيط جنب بعضه، واخر اشي انا بحط الدوالي. بس انا المفروض لانه الدوالي ورقته يعني مش ناعمة زي ما بدي، المفروض حطيته تحت الخضار هاي. بس سبحان الله الواحد كله بمشي يعني. وانتوا بتصفطوا في الخضار بتكونوا حاطين مية للغليان عشان ايش نديرها على الطنجرة. شوفوا كيف، يعني تبارك الله اشي بصر البال. سبحان الله الأكل بتقعد فيه يمكن ساعتين وثلاثة عند التجهيز، يمكن 4 ساعات. بينما صحة وعافية يعني، ويعني بنحط خلال ربع ساعة بكونوا ما شاء الله ماكلين وصحة وعافية. بس إنه هيك الطبيخ اللي بغلب صراحة. هاي الخطوة أنا بحبها، يعني يضل أكم من ورقة بحب أحطهن على الوجه. صدقوا إنه بحفظ الدوالي. إنه هسا مو أنتوا لما بدكم تولعوا الغاز بده يكون على نار عالي. هسا هون خليني قبل أحكي لكم إني هاي آخر كيس، شفتوا الكيس بحط منه شوي شوي. وهيني حطيت من الليمونات هيهن، وحطيت رب بندورة انتوا زي ما بدكم حطوا يعني. سبحان الله رب البندورة اللي في المرتبانات القزاز صراحة ما بتعطي حدوقة أو لون مثل الباكيتات، أنا مجربها. هاي وحطينا ملح، ليمون، رب بندورة. هسه بتحطوا كمان زيت زيتون.
فهاي المراحل يعني بدكم تكونوا يعني دقيقين في الانتباه إلها. اهم اشي انكم هيكم صفطنا هيك هاي عصرت كمان ليمون، يعني بما انها ما شاء الله طنجرة كبيرة. عصرت ليمون عشان يطلع، يعني بتعرفوا يكون في حدوقة وزاكي يعني لابد. بس والله الليمون غالي، يعني احكي لكم انه يعني انا يعني شاطرة. يعني انا من الشتاء وحتى من قبل رمضان فرزت الليمونات بفضل الله لحد الآن بطول منهن. يعني أنا أعتقد أقول لكم هو آخر كيس اللي حكيت عنه، يعني ومنهن هذول الليمونات. لأنه الكيلو هسه بحدود الدينارين أو دينار و75. فهي زيت الزيتون حطيناه بكمية يعني. و يعني حتى الواحد هسه بده زيت زيتون، لانه انا يعني بستهلك والله. انتوا زي هيك والله ما بعرف بتحطوا على اكثر الطبخات زيت زيتون؟ يعني انتم مش عارف ولا بس للغماس، وما بعرف كيف انا هيك ما بعرف، بحس بعطي طعم، بس انا مش كل الطبخات والله. يعني بعض بس والله بدي احكي لكم اكثر من النص تقريبا بستعمل زيت الزيتون. هي المي غليت ودرناها. بدكم ساعة ونص ترى بطلع برضه 100%. أنا حكيت حطيته لحد الساعتين عشان الدواليات المسعدات هذولا. لازم إنه ساعة ونص صراحة ممتاز. ولحد بقولكوا ساعتين ممتاز، أكثر من الساعتين لا، لأنه أحكي لكم شو الحبة بتصير مش مفلفلة. بصير يعني مستوي كثير زيادة عن اللزوم حشوة الرز يعني. هسه بنغطيهن. طبعا بتتشاهدي أشهد أن لا إله إلا الله، وبتغطي الطنجرة وبتدشريها على الغاز. وهيك الطبخة إن شاء الله خلصت. هون بعد الساعتين من الزمان. شوفوا ما شاء الله. يعني يعتبر يعني شغل فيها بحدود ال4 ساعات تقريبا، عيومين مثلا. وهي تاكلوها بالهنا، واكلناها بهنا والحمد لله رب العالمين. وعن جد انها زاكية عن جد الخضار. وبعدين كل حبة يعني ما صار فيها شو في ساعتين. يعني حبة البندورة ما شاء الله زي ما هي، حبة الفليفل زي ما هي، يعني انه مثلا يتفتفت يتفتح ما بعرف شو، البصل كليته. شوفوا صلاة النبي ما شاء الله. وأشكركم حبيباتي على المشاهدة، وادعمونا بلايك والاشتراك بالقناة. وإن شاء الله نشوفكم على خير، والله يهدي بالنا وبالكم. شكرا لكم.